مرحبا متابعيني. طبعا اليوم عندي اهم ضيف، اينشتاين العرب حسين العربي، ما شاء الله عليه. من اعرفكم عليه انه هذول الحساب الذهني اللي حساب الارقام والكذا. طبعا مرة سمعت انه شفت على الفيس انه اكو حساب الذهني اخذوا الاول يمكن مو على مصر. على مصر، جميع الدول. جميع الدول. طبعا انا شفت مقطع وما شاء الله اليوم اجاني ورحبت فيه، حبيت اقعد وياه اسوي لقاء طبعا ونسأله بعض الاسئلة. طبعا قبل لا نسال ونسولف وكذا، يا ريت اكو user راح اخليه على الفيديو تتابعوه على التيك توك. طبعا هسه حسوني راح نسأله بعض الارقام. 99999 في 7. 699993. 850 في 3. 2550. 450 في 6. 2700. 77 في 2. 154. جذر التكعيب الى 64. 4. 550 زائد 650 زائد 400 زائد 300 زائد 200. 2100. طبعا ذول الحساب الذهني يعني ما شاء الله، اللهم صل على محمد وال محمد، يعني بارد عليهم. وانا احد متابعينهم، يعني ما شاء الله يعطيكم الناتج بسرعة. هم ذول التدريس يعني خاص للحساب الذهني اللي يجي من طرفه الى خصم 20% بالصالون من كل اقسام الصالون. تحياتي لكم الكوافير بسام واينشتاين العرب حسوني.